السلام عليكم شباب، شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين ومرتاحين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اول شيء هذا البيت غلفناه مرمر، التغليف سيد حيدر وابو ديان عمي. هذا الشغل الواجه، هذا باب، هذا منه جراج، من ناحية يصير عندك باب. okay، تصعد للبيت بايات اثنين بايتين. عندنا هنا استقبال، قصدي حديقة، هاي حديقة، وهاي الواجهة. okay، هاي من هنا مسهريات ما مسهريات. okay، تخلي لك من شباك، هذا باب الاستقبال، وعندنا باب المطبخ، هذا باب المطبخ، عندنا باب المطبخ منه، هذا المطبخ بس معوزين إنارة. هاي كله مطبخ، counter مطبخ، عبالك معرض. عندنا من هنا منور على الدرج وعلى الصالة. هذا كله مرمر، هذا التغليف سيد حيدر وابو ديني وبلال وعلاوي وابو شاب العلم. هاي عندنا بيبان، هذا الباب تقريبا يطلع عليه كم مليون. عندنا من الاستقبال، okay، من الاستقبال عندنا هاي قلنا المدخل منه مال الاستقبال، وعندنا من هنا هذا الباب مال الحمام. okay، هسه البيت هوسه، يعني بعد ما مكمل البيبان وبالبيبان والحجر والصباغ بعده، ان شاء الله بس نجهزه هم نصور لكم. احنا جايين نشتغل حاليا بالازاره، جايين عندنا ملاحظات بالبيت، الحمد لله والشكر. اشتريت تليفون وبعد اقدر اصور الشغل وعملي، وراح استمر وياكم طول الحياه. يعني ما كنت اقدر اصور، تليفون ما عندي. هاي من هنا اناره وقتيه، تصير شمعه هنا. okay، هذا الدرج من هنا وتصعد. ايش عندنا من هنا؟ هاي خاف واحد يريد خارطة بيت، خاف واحد يريد خارطة بيت، ما خارطة بيت، هيش تصميم. ومن هنا تجي باب صفح بعض، باب صفح من هنا غرفة، ومن هنا غرفة بعض. هاي غرفة نوم. شيل ال light حطيناه، هذا الضلع. هاي هم اناره مخفيه بس الصباغ بعده ما مكمل. هذا الحمام. وهاي طريقة حلوة للباب، بعد طريقة الحلوة مال الباب face. هاي الطريقة حلوة مال الباب slide يتطبق. هاي نجي من هنا ما اعرف، تعال من هنا ما يوصل. هذا الحمام هم بس ظلمة على اساس انارة ماكو شوي. صعدنا فوق، هسه نصعد فوق هذا الدرج. يلا هاي عندنا صالة نفس الشغل الجو. هذا تصميم الدرج نفس الشغل الجو بالضبط. هذا عندنا غرفتين، شلون غرفتين جوا نفس الشيء بالضبط. هنا هم حمام. باركولي على الجهاز، اشتريت واحد جديد، راح استمر وياكم بالنشر المقاطع الفيديو، وان شاء الله ما اقطع عليكم ابد. والحمد لله وشكرا اشتريت هذا الجهاز، 3 كاميرات دقة عالية فول، وبعد ان شاء الله تصوير يعجبكم. لان ذاك تليفوني عطل وفترة كلش ما صورت لكم، قلت لازم اخذ جهاز زين وابقى وياكم اصور طول الحياة، وان شاء الله ما اقطع عليكم. هنا سيد كرار حبيبي، والله سد الباب. حبيبي بلال، هذا الباب يتطبق، فكرة حلوة وتخبر، شوفوا ولا ياخذ مساحة ولا هاي. افتح بعض تطبيق. شلون الشغل سيدنا حبيبي؟ والله لك رحمة على والديك. رحمة الله عليك والديك، ممنون منك حبيبي سيدنا. وهاي عندنا غرفة نوم، هذا الحمام. لا تنسون بالاشتراك والاعجاب، خوش. وهذا الكرم التصوير كله، حتى واحد اذا تريد يعجبه خارطه، تريد تعجبه خارطه يطب على هذا الفيديو، وان شاء الله تعجبه الخارطه. تحياتي لكم اخوكم بلال الزين. هذا لعب لازمه سيد، تعال افتح شباك. هذا لعب لازمه مال غرفه او شربايه. اوكي، هذا سقفه. افتح الحمام. هاي البلكونه، شمعسه هنا حلوه، شوفوا. شوف المتابعين، يدللون. هذا نفس الحمام الجوه. يطلع عنا تعال. هذا التقريب، هذا اشتغلناه فوق البيت. لان انا موبايلي وقف، ما اقدر اصور، كل ما اطلع شغله ما اقدر اصورها. لا بنطلع ويا عمي ولا بنطلع ويا، يعني ما اقدر يعني اصور ولا اسوي حاجه، يعني ما اقدر. الحمد لله شكر شريت تليفون، وبعد كل الشغل راح اصور. واسع يعني ذاك المقطع شو يشتغل. هذا 30 ب 30، لا عبالكم مربعات، 30 ب 30. عندنا 7 سنتيمات، ترى دائما يدور عندنا 20 عندنا 30 عندنا 60 20 عندنا 7 سنتيمات، داير يدور. تحياتي لكم، اذا عجبتكم الخارطه شاركوا المقطع، حطوا لايك واشتراك. تحياتي لكم.